بنتي خطبها غير فلان وعلان، قالت لك ما نزوجش حتى نجيب الدكتوراه. شنو الدكتوراه هذا؟ ما على باليش. يا بنتي خطبها وليد بو حفص، قالت لك لا لا ما نزوجش. وش هو في راسها؟ ما على باليش، ربي يهديها. بالك يحطك شي واحد بين عينيها. راكي تعرفي بنات اليوم ما يقدروش يعيشوا بلا راجل، هيتها فيك برك. نقلعهم عينيها تزوج بلا رضايتي. شوفي انا صح بنتي ربيتها في الفشوش، بصح حنونه ما تنسايش بلي حنا بنات باب الواد مربيين على الاصول. الطفلة تزوجي تخيره لها يماها. مليكة انت صح حبيبتي وتعزي عليا وناس ملاح وبنت اصل، mais على بالي بلي غير هنا وهنا اللي جيتو لباب الواد، ونشفالك كي كنتي تجي تبيعي الكسرة وتحوسي الخدمة في الديور هذه بيناتنا. يرحم بابك، هذا زعما انت حبيبتي جيتي تعايريني. شكون بعتك ليا؟ حطيش في يدك، خرجي نوضي. شراو ما خدمة ريح المغبون، طلابات وش داروا. روحي يعطيك الحتات وبوشتات، ما تخرجوش عليها يا البنات، حاوزوها. سود حلايسك.